السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم صحاباتي؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو مهنيين وفي احسن الاحوال يا رب. حبيباتي، فضلا وليس امرا، ما تنساوش تشتركوا في القناة ودعمونا ب j'aime و commentaire شابين كيما نتوما. حبيباتي، اليوم جيتكم بتحضيرات يناير هذا. خرجت اليوم صباح، شريت شوية حوايج كانوا خاصيني، شريت الحلويات، شريت les gobelets، شريت هادو النبايل، رحت عند لي بيع دوزان الكاطو. مهم شريت هادوك les gobelets، شريت 3 paquets، ال paquet فيه 10، يدير ب 10 000، تما جاوني 30 000. وهنا الحلوة شريت par pièce، كيما هنايا هادي دير ب500، ب5 دينار، تما شريت la quantité اللي نحتاجها انايا. انا هنايا نحتاج 20 gobelets للحفله تاع وليدي باش يديهم من la crèche. هيا كنت نحضر له شغل هاد التوزيعات لصحابو، وزدت رحت لل mercerie شريت له هاد ال galon هذا تاع القبايل. هذا normalement يا ربي يدير ب4000 المتر، شريت 10 مترات. انا enfin شريت rouleau حسبهولي ب30 000، وكي تشري par mètre يحسبهولك ب4000 متر. وشريت هذا اللي فيه هذوك بشابش هابطين هكا، هذا ب5000 le mètre. هذا ما شريت غير 5 متر، هذاك شريت 10 متر وهداك شريت 5 متر. وهذا شريتو باش ندير اليدين les paniers ب 10 دينار، يعني ب1000 فرنك le mètre. وشريت التول، انا شريت التول البيض والكحل. الكحل كنت حابة ندير به un autre modèle للتوزيعات، mais ما كفانيش الوقت sincèrement، شغل داهمني بزاف تما ما قدرتش. وهذاك الابيض غلفت به وصاي. نبداو على بركة الله حبيباتي. اول ما بديت نخدم حبيباتي لقيت ال pistolet تاعي ما تمشيش، لقيتها حبست، enfin قلت حرقت ولا ما علاباليش واش صرالها، l'essentiel ما حبتش تمشي لي. هيا وليت درت بال briquet وبال tube directement. عفوا، هنايا درت غير juste هكا في البداية وحركته بال هذاك ال galon بال briquet باش ما يتنسرليش، وبقيت نخدم. هيا درت الدورة الاولى وقطعت، فهمتي، ونلصق بال pistolet ونزيدو نعاودو نديرو دوره واحدة اخرى. هنا حبيبتي ما ديري حتى حاجة obstacle، نوضي حضري توزيعات لوليدك ولا لبنتك، راهو كاين اشكال والوان، يعني large choix في اليوتيوب. ادخلي وخيري الموديل اللي يعجبك وديريه. انا عجبني هذا puisque شوف عجبوني هذوك تاع السيار وهكا كامل، mais ولدي قال لي ماما انا ندير لكل واحد اصدقائي ندير له حاجة، وانا احترمت رايه وما قدرتش ندير حاجة collective. c'est pour ça درت لصحابو كل واحد زعما يدي un panier هكا. هنايا في القسم تاع وليدي كاين 20 طفل وطفله، eh ben درت 20 pièces. عفوا حبيباتي، شوفوا هنايا راني نزيد ندير في الدورة الثانية، enfin soit ال gobelet هذا داري زوج دورات، الدورة التحتانيه والدوره الثانية. خدمي normal، دوبي سيليكون ودوري عليه هذاك le galon. عفوا حبيباتي، شوفوا هنايا راهو كلش على عينكم، يعني نخدم قدامكم هكا، و toujours بال briquet تحركي باش ما يتسنسرلكش، ولصقي بهذاك ال tube تاع السيليكون. عفوا حبيبتي، ولا غراني حالة في حالة بال allergie وهكاك، وحبيت نشارك معكم هاد la vidéo. شوفوا هنايا هذاك le cordon قصيتو قياسات متساوية وحركتهم بال briquet كامل باش ما يتسنسرليش. ومن بعد تروحي تخدمي بالسيليكون، ديري اليد الاولى، enfin تهبطيه شوية حبيبتي على الفوق باش يجيك. تجيك خدمة متحوفه ويجيك يدين ال panier مغطيين. شوفي هنايا هاي لك اليد الثانية، تخدمي هكاك وتضغطي حبيبتي. شوفي هاو تشكلوا لنا هنايا، تشكلت لنا قفيفه. روحي جيبي هذاك اللي فيه البشبش وبداي خدمي تاني بالسيليكون. وش هي اليدين حبطيهم حتى لتحت شوية حبيبتي، باش كي ديري هذا تاع البشبش تغطي les défauts، تغطي كش ما كاين défaut ولا تغطيه. وهاي لك خدمي هنايا وزيري وتضغطي. شوفي كيفاش هانا تحصلنا على قفة، يعني ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا لي الجمال. عفوا، شوفوا شكلها يهبل. شوفوا حبيباتي هنايا انا كانت عندي كاوكاو قشقشه كيما نقولوها حنايا، سييت في هذا ال gobelet الاول، سييت وشتهم كيفاش يجيو كي نحط فيهم. حطيت فيهم قشقشه، شوية كاوكاو، شوية لوز بالقشور، شوية dragées، marshmallow، شوكولا هذه تاع اوبتيلا، وحطيت لهم نبوله تاني، وحطيت لهم konjac، وحطيت لهم حلوة واحدة اخرى. يعني هكا واش يحبوا الاولاد، هذا واش يحبوا غير الحلاوي. وان شاء الله كما يقولوا يفرحوا، وربي يفرحهم ويخليهم دايما فرحانين يا ربي. هذه هي، واللي يفرح اولاد صغار اكيد راح يفرحوا ربي. شوفوا هنايا شحال جاو شابين، جاو يهبلوا يعني ويعمروا العين حبيباتي، صدقوني. يعني ماشي تقولي هكاك برك. انا سييت نغلقهم بال papier aluminium. شوفي هاكي تطراسي هكاك الفم، ومن بعد رحت درت le tour بالسيليكون، رحت شغل مشيت فوقو السيليكون وحطيت هذاك papier aluminium وتكيت. شوفوا هو شد وجا bien وكلش، mais بانت لي بلي ومن بعد تشوفوا كيف بعد بان لي بلي ماشي مليح. شوفوا كيفاش جات هذه القفه، هي جات تهبل وكلش. هنا يا حبيباتي كنت كملت هذوك les paniers كامل، هنا عاونتني فيهم مرت خويا ربي يحفظها ان شاء الله. هيا كملت خدمت معايا، انا حطيت فيهم شوية كاوكاو عادي. المهم تحطي فيهم القشقشه، كل واحد واش يحب، هذا شغل يبقى اختيارك واش تحطي. هاي لك شوفوا حبيباتي، هاي زدنا حطينا شوكولا، نحطو konjac، نحطو الحلوة، حطيت لهم نبايل يعني، واكيد راح يفرحوا بيهم والله. وانا راني متحمسة نشوف la réaction تاعهم، نشوف ولدي كيفاش يدير كي يشوف صحابو فرحانين. والله صدقوني حبيباتي، قالك لي فرح ولاد صغار فرح النبي. والله ربي يقدرنا ان شاء الله، ودايما نفرحوهم، ودايما كما نقولوا خليهم حاجة اولوية في حياتنا. والله باشياء بسيطة تقدري تصنعي السعادة ليك ولغيرك ان شاء الله. انا اكيد راني فرحانة كي راني نخدم فيهم، واكيد اللي حيشوفوهم وحيديوهم اكيد راهم فرحانين ان شاء الله. ربي يدوم فرحتنا. شوفوا حبيباتي هنا حطيت لهم النبايل عفوا، وشوفوا هنايا زدنا مارشميلو. حبيبتي هنا بالنسبة كيفاش غلقتهم، انا هنايا في الفيديو، في اول فيديو عفوا، غلقتهم papier aluminium. بعد بانت لي بلي papier aluminium ما يبينش واش كاين في les gobelets، وليت جبت لهم papier film alimentaire. درت même méthode، شغل درت سيليكون في le tour تاع le gobelet، وقفلت وحطيت papier film هكا زيرتو، ومن بعد قطعت هكا. والله جاو يهبلوا، جاو ما شاء الله. شوفوا تبان فيهم الحلوة، يبان فيهم كلش. و même الاولاد كي يحبوا ياكلوا يقطعوا غير. غير شكاره، غير ال papier film ويجبدوا حلاوتهم، تما ماهيش حيلقاو صعوبه. وهنايا حبيباتي بعد ما كملتهم حطيتهم في البلاطو تاعي وغلفتو بال tulle، واكيد حيديهم هكا ان شاء الله وليدي. ان شاء الله يكون الفيديو نال اعجابكم. صدقوني حبيباتي بطريقه باشياء بسيطه صنعت فرحه لولدي واكيد لصحابو تاني. ان شاء الله نتمنى تعجبكم هذه الفكره وتنوضوا وتجربوها لوليداتكم. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. الى ذلك الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ودمتم في حفظ الله ورعايته حبيباتي. نتلاقاو في فيديو اخر في الايام القادمه ان شاء الله.